السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم في قناتي مذاقات جديدة. أتمنى تكونوا بألف صحة وعافية وتستمتعوا بمشاهدة الفيديو للآخر. بما إنه إحنا في الشتاء وأجواء ممطرة وشتوية، فبدنا إشي يدفينا، فأعمل معكم اليوم طريقة عمل الشوكو الساخن. وحنعمل البودرة تاعت الشوكو وحنجهزها ونحطها بعلبة. وقت ما بدنا بنحط بالكاسة وبنحط عليها مية مغلية. تابعوا مع الفيديو عشان تعرفوا المقادير وطريقة عمل البودرة تاعت الشوكو. عنا إناء عميق بنضيف فيه مجين من الحليب البودرة، وبنضيف كمان ظرف من الكريمة البودرة، وربع الماء كاكاو بودرة. لازم تكون نوعية الكاكاو ممتازة عشان يطلع عنا الطعم واللون يكون غامق. الأفضل إنه لما نضيف الكاكاو البودرة إنه نخله بالصفاية الصغيرة، لكن أنا استعجلت ونسيت أنخله، فالأفضل إنكم تنخلوه عشان ما يكونش في عنا كتل مثل ما هو موضح عندكم في الفيديو. بنحرك جميع المكونات مع بعض لحتى يصيروا عنا بهذا الشكل. حتى لو كان في عنا بعض الكتل من الكاكاو حتذوب معانا لما حنضيف عليها المية السخنة. بجهز عندي مرتبان يكون نظيف ويكون منشف ما يكونش فيه أي نقطة مية، وبضيف فيه خليط الشوكو اللي احنا عملناه. وقت ما بدي أعمل كاسة شوكو بس بضيف معلقة أو معلقة ونص من الشوكو والسكر، وبنضيف عليها المية المغلية. لكن لو حبينا نعمل في براد كبير، أنا تقريبا البراد سعته لتر، ضفت عليه 7 معالق كبيرة من خليط الشوكو و5 معالق من السكر. طبعا عدد معالق الشوكو حسب انتم ما بتحبوا كيف يكون طعم الشوكو، يكون خفيف او يكون تقيل. بس تقريبا معلقة ونص على الكاسة، ومعلقة سكر بيطلع عنا طعم الشوكو كثير منيح. اتمنى لو كنتوا اول مرة بتشاهدوا قناتي انكم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس حتى يصل لكم اي وصفة جديدة انا بعملها، لانه ان شاء الله حقدم وصفات كتير جديدة ووصفات كتير مختلفة. ممكن كمان إذا حبيتوا تبشروا شوية شوكولاتة من الشوكولاتة السادة وتحطوها على وجه الشوك وهو سخن، بعد هيك تحركوه، بعطي كمان طعم كتير لذيذ. أتمنى تجربوا طريقة عمل الشوك بهاي الطريقة، وإن شاء الله يعجبكم، وإلى اللقاء في وصفة جديدة إن شاء الله.